الماتش ديال المنتخب المغربي ضد المنتخب الجزائري للشباب اقل من 17 سنة بحال تسالى ب3-0 لصالح المنتخب المغربي. الهدف الاول اللي جا في الدقيقة 12 بعد خطا من مدافع الجزائري اللي سجل ضد مرماه. بصراحة المستوى ديال المنتخب المغربي مستوى جميل جدا، يعني الحمد لله الاجيال القادمة حتى هي راه كاين عندها مستوى جميل، هذا يضمن مستقبل المنتخبات المغربية وهذا الشيء كيفرحنا. بالنسبة للجزائر اعتمدوا على الهجمات المرتدة خصوصا في الشوط الاول. في الشوط الثاني قاموا بعد تغييرات انما لم تعطي النتيجة اللي كانوا كيتسناو لحسن حظ المنتخب ديالنا. الماتش اللي فات لعبوا مع تونس وربحوا ب2-0، اليوم كيربحوا ب3-0، يعني تجابوا 6 النقط ديالهم، العلامة الكاملة. باقي لهم ماتشات اخرين وهذا الشيء كيتلعب في اطار تصفيات لامم افريقيا للشباب. تبارك الله عليهم ونتمنوا لهم القادم اجمل، مع ان الحاضر جميل والحمد لله. وتهلاو.